جامعة بوربا جامع قديم قدم المساجد التونسية، يذكرنا بجامع الزيتونة. حينما ندخل هكا زبيس يقول كي ندخل باب الصلاة نشعر كأننا في المساجد القديمة في جامع عقبة أو جامع الزيتونة. جامع مهيب. المساجد كلها وفي مقدمتها جامع الزيتونة معمور. المسجد هو الحصن الحصين. المسجد كان يلعب دور كبير برشا في تجميع الناس، في الوحدة متاع الشعب متاعنا، في تأمينه كذلك الأمن كله. هذا مصدر الأمن في البلاد هنا. الجامع الكبير بتبوربا لعب نفس الدور هذايا تاع تجميع الناس، التأليف بين قلوب الناس، تأمين الناس من الخوف والجوع كذلك. مأمن الملجأ الوحيد نتاع الخلق كله في لحظات الخوف، في لحظات الاستعمار. كل الجامع هذايا بيت الله. المؤرخين بعد ما بنى جامع الزيتونة توجه حسان بن نعمان نحو الغرب نحو باجة ليفتحها. وحين يتوجه حسان بن نعمان نحو باجة سيجد زوز مدن ذات قيمة وذات أهمية، اللي هما زوز، واحدة اسمها تيبوربومينوس بوربا، ومن بعدها من برسة اللي هي مجاز الباب. يفترض من فاتح عظيم كما حسان بن نعمان فاتح مسلم أنه حينما يفتح مدينة سيؤسس نواة مسجد جامع. فيفترض أن جامع الخطبة بيت بوربا تأسس سنة 80 للهجرة، سنة 699 ميلادي. ثم يميزوا كذلك بالهندسة المعمارية متاعو اللي مغايرة تماما لبقية المساجد الموجودة في البلاد هنا، نظرا للفترة اللي تبنى فيها هو والشكل اللي تبنى به. وذاك علاش نشوفوا حتى في الهندسة المعمارية متاع الجامع الكبير بتبوربا تقريبا نفس الهندسة، نفس العروس الموجودة في الجامع هذه هي موجودة في الجامع الكبير في جامع الزيتونة. نفس الشكل نتاع الصحن نتاع الجامع، السمعة تقريبا كيف بقى بحجم مصغر وكهو، بحجم مصغر على جامع الزيتونة. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا الله أكبر. الشكل اللي نراوه اليوم أنه جامعة بوربا فيه بيت صلاة وفيه صحن وفيه سمعة. السمعة والصحن وبيت الصلاة بسقوفها والأعمدة نتاعها والتيجان، كانت هناك تيجان أخرى وأعمدة أخرى وسقوف أخرى بنيت في زمن هذا الأمير مدافع ابن عدنان القيسي في
القرن الخامس الهجري 11 ميلادي. الجامع الكبير هذايا فيه صومعة أندلسية التشييد، نعم، لأنها مرممة. الصومعة القديمة سقطت بمرور الزمن، عامل الزمن أثر فيها، فالصومعة اللي توا موجودة رممت سنة 1622. كذلك نجد أقواس متقنة البناء تسندها أعمدة وتيجان نمط حفصي. بما أنه أقدم جامع في البلاد هنا تميز بنشاط معين. الأئمة الذين تداولوا على هذا المسجد حافظوا على الأنشطة التي تقريبا تعم جميع مساجد تونس كاملة. فلهنا في الجامع الكبير بتبرب كيف حافظوا على نفس تقريبا الأنشطة الموجودة في جامع الزيتونة، منها إحياء ليلة 27 من رمضان، فيقع اجتماع كبير برشا في الجامع لهنا، ثم تجتمع الأئمة كلها والحفظة متاع كتاب الله كلهم يجتمعون في هذا المسجد بعد صلاة التراويح. نعملوا ختمة قرآنية كيف نفس الشيء، نعملوا ختمة قرآنية كاملة. كذلك يوم العيد علاقة جمع كبير بسكان المدينة يوم العيد أن الإمام الخطيب يخرج من منزله مقر سكناه ليس بمفرده وإنما مصحوبا بالمصلين، وكان الإمام يسبقهم يتقدمهم والمصلون ومع الإمام يكبرون لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبير والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. ثم ذكر وتسبيح وتكبير وتهليل، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. هذا يتم من خروج الإمام من منزله إلى حين وصوله إلى بيت الصلاة، دخوله بيت الصلاة إلى الجامع الكبير. وكان ذلك يتم في عيد الإضحى والعيد الفطر. نعم، هذا ما كان عليه الجامع الكبير وعلاقته بسكان مدينة بربة. ودائما يبقى الجامع الكبير المكان ذا أهمية في تاريخ بربة، لأنه البناء الوحيد الذي بقي صامدا بعد أن تبدل كل شيء في مدينة بربة. بقي هذا الجامع الكبير صامدا ومتواصلا منذ تقريبا 1300 سنة. جامع كبير عمره 1300 سنة.